الحليب ديال الحماره احسن حليب بعد حليب الام. تيقول لك حليب بحال حليب الحماره، لا. حليب الحماره هو ثاني حليب. تيقول لك ما كتنفع ما تضر بحال الحليب. اي، هو ثاني حليب للرضاعه بعد حليب الام، هو حليب الاتان. حدانا جارتنا اسبانيا راه كيتباع وهذا، كاين كاع وحده كدور بالحماره وكتحلب لك sur place، ولا شي واحد في ايطاليا نفس الشيء. كيدور كيعطيك داكشي سخون ساخن باش لكن الخطورة في الشيء هو هاد الحيوانات، انا ما تنقولش باش تذبح، واش هاد الحيوانات مريضه، واش مهلوكه، واش مسلوخه، واش هادي. دابا مع الجفاف ولاو كي abandonner يو الحمير، ولاو الناس كيطلقوهم. عقلتي فيما كان الجفاف كيطلقوا الحمير لان كيولي كياكل اكثر من الثمن. الجوع. سيمانه كيولي اكثر من الثمن ديالو، كياكل اكثر من الثمن ديالو، داير 6000 ولا 5 ولا 500 درهم، هو تياكل في الشهر 1000 درهم. كيطلقوهم كيولوا ضايعين. العمليات اللي درنا هادشي ديال الحمير، درنا هادشي ديال اللحام، شدينا الجزاره كيديروا هادشي هذا، ما كنسميوهاش ذبيحة سرية، ولكن هذا اجرام اللي كيديروه عدد من الجزاره، وخصوصا بعد تقاعس الادارات او الكف كما كنقول دائما.